برزت نجمة في سمائي مشعة بضوئها المتلألئ، همست في أذني قائلة أنك أملي، كل صباح لها دعائي كاتبة لها أماني، راجية من المولى أن يجعلها دائما قريبة مني، جعلت من أيامي فرحة تغمر قلبي، كياني وروحي يشهدان لك إخلاصي ومحبتي، سعيدة؟ سعيدة أنت يا لي سعادتي، روحك الطيبة أذهلتني، صداقتك هي بريق عيوني، كلماتك وصوتك هما أملي في حياتي، رباه رباه أحمي كل من حولي، لك بصمة من خاتم يدي تتبعها همسة نغماتي، قلوبنا قلوب تجمعها المعاني، والنفس النفيسة مع الغوالي. هذه قصيدة كتبتها أنامل يدي لك يا صديقتي يا أختي التي لم تلدها أمي، أتمنى من المولى عز وجل أن يحميك يا حبيبة قلبي يا قرة عيني، لك أجمل التمني وأحلى التهاني أن تقبلي مني هذه